متى نلجأ إلى الطبيب في حالة إذا كان لدينا سعال؟ أولا عندما لا تستطيع التقاط أنفاسك أو يكون عندك صعوبة في التنفس عليك مراجعة الطبيب. كذلك عندما يكون مصحوبا بحمى شديدة وكذلك صداع شديد عليك أن تراجع الطبيب. أيضا إذا كان هذا السعال مصحوب بدم يجب أن تراجع الطبيب. كذلك أيضا إذا كان هذا السعال مستمر لعدة أسابيع على الأقل أكثر من أسبوعين ولم يستفيد من استخدام العلاجات ولم تستفيد من استخدام الطرق الطبيعية فعليك أن تراجع الطبيب.